إلى الآن لم يثبت إن في ضرر على الجنين من ذبذبات جهاز الرنين المغناطيسي. كمان ما نقدرش نعمل الفحص ده اللي هو الMRI fetal رنين على الجنين قبل 20 أو 24 أسبوع من بداية الحمل، لأن قبل كده الأناتومي مش هيبقى واضح معانا. إزاي باعمل رنين على الجنين رغم حركة الجنين داخل البطن؟ وإيه اللي عايز يشوفه الطبيب المعالج أو الكلينيشن من الفحص ده؟ وليه ما ينفعش ندي صبغة في الفحص ده؟ وليه أصلًا لجأنا للرنين المغناطيسي رغم إن ال4D وال5D وال3D يمكن ما أثّروش في حاجة؟ تعالوا ندردش شوية. مبدئيًا مش هينفع ندي صبغة في الفحص ده لإنها بتعمل load على كلى الجنين، ويمكن مشاكل تانية نحن في غنى عنها. قبل ما نبدأ الفحص ده المرضى اللي هييجوا يعملوا رنين على الجنين اللي هو الMR fetal نقدر نقسّمهم ل3 أقسام. أولًا مريضة جاية تعمل رنين على الجنين MRI fetal على دماغ الجنين، لأنها عملت سونار 4D ولقيت إن الولد ده عنده hydrocephalus، وساعتها بنعمل رنين على دماغ الجنين عادي جدًا، اللي هو بناخد الaxial 1 والaxial 2 والFLAIR والcoronal 1 والsagittal 2. بس التكة في الفحص ده إن أنا باعيد السيرفي أكتر من مرّة لحد ما أوصل لصور كويسة أخطّط عليها، وما ليش دعوة بوضع الأم إيه، أنا ليّا دعوة بوضع رأس الجنين داخل. كمان لازم الصور دي والسيكونسات دي اللي باخدها تكون بslice thickness قليل FOV قليلة، ويكون الأبليكيتور مضبّطها بحيث إن ما يحصلش فيها artifact أو phase wrapping، وكمان يمكن بتاخد وقت طويل شوية، فلازم الأبليكيتور يكون مضبّط السيكونسات دي على دماغ الجنين بالضبط. طبعًا دي لا شك إنها بتتعمل على جهاز رنين مغناطيسي مُغلق 1.5 تسلا أو 3 تسلا، ودي يمكن أغلب فحوصات الMRI فيه. الحالة التانية أو النوع التاني من المرضى اللي هييجوا يعملوا رنين على الجنين اللي هو الMRI placenta رنين على المشيمة، علشان يشوف المشيمة دي لازقة في الabdomen wall والّا لأ. خاصة لمّا تكون العيانة دي عاملة قيصري قبل كده وعندها مشاكل بالمشي. في الحالة دي بناخد sagittal 1 وsagittal 2 بslice thickness قليل جدًا، وبناخد الcoronal 1 والcoronal 2 والcoronal steer والaxial 1 والaxial 2 والaxial steer بslice thickness برضه قليل. ولو في حاجة تانية الاستشاري عايز يضيفها. النوع الأخير من المرضى ده وده يمكن ما بيجيش خالص أو بنسمع عنه في الدول المتقدمة أو يمكن في الكتب بس، اللي هو رنين على الجنين علشان يشوف الرئتين بتوع الجنين. ساعتها بنعمل الفحص عادي جدًا وبناخد السيكونسات الخاصة بالرئتين اللي شرط يكون الأبليكيتور مضبطها بslice thickness قليل ووقت قليل وFOV قليلة. كذلك لو مطلوب على بطن الجنين أو الجهاز البولي للجنين أو رنين طيفي على مخ الجنين، وده يمكن سمعنا عنها بس في الكتب، لكن في الclinical practice ما جاتلناش حالات بالشكل ده، علشان كده يمكن بس بنتكلم عنها مبدئيًا. أو الcardiac MRI للجنين أو غيرها من الفحوصات الadvanced، ساعتها بنحدد مع الاستشاري ومع الapplicator بتاع الجهاز السيكونسات اللي هنقدر ناخدها للفحص ده. طيب ليه أصلًا رنين على الجنين؟ هل السونار مثلًا أثّر في حاجة أو ال3D أو ال4D أو ال5D اللي بيتعمل بالسونار أثّر مع الجنين في حاجة؟ أولًا ده يمكن من الفحوصات النادرة اللي هو الMRI fetal اللي ممكن تعملها في وحدة الرنين المغناطيسي أو في الclinical practice، زي ما قُلنا لأن السونار حل أغلب مشاكل الجنين. كمان ما زال الMR fetal under search، ما زال في مرحلة الأبحاث، لكن الواحد يمكن بيذاكر نفسه علشان لو قابل الفحص ده ما يتخضش منه أو حاجة، فهي يمكن دردشة على المشي. ليه الMRI fetal؟ أولًا كل ما الfetal medicine أو الfetal therapy كل ما اتقدم واتطور كل ما بقينا محتاجين الرنين المغناطيسي أكتر للكشف عن العيوب الخلقية للجنين، سواء في مخ الجنين أو في رئتين الجنين أو في الجهاز الهضمي أو البولي عنده. وفي بعض الدول ممكن يتعمل الجنين جراحة ويعاود تاني لبطن الأم تاني، أو أضعف الإيمان بيبقى الجراح أو الطبيب المعالج بيبقى عارف إن الجنين ده لما يخرج هيتعامل معاه إزاي، لأنه مشخص المشكلة بدري. ثانيًا السونار بيشخص بس أحيانًا محتاجين داتا أعلى، محتاجين أكزيال وساجيتال وكرونال وفول داتا عن الdiagnosis ده أو عن المشكلة اللي عند الجنين ده، فمحتاجين حاجة زي الرنين تدينا داتا أعلى من السونار شوية. يعني مثلًا العيان السونار قال إن العيان ده عنده أو الجنين ده عنده هيدروكيفالس ظاهر كويس بال4D، بالرنين ممكن نوصل لمكان الانسداد ده. ثالثًا السونار بيعتمد على الطبيب اللي عمل السونار أكتر، بيسموها operator dependent، فبنحتاج حاجة زي الرنين مثلًا حاجة reference أفلام وتقارير أقدر أرجع لها في أي وقت. رابعًا زي ما قلنا وأخيرًا إن الرنين بيدّي sagittal وcoronal وaxial ودي بتبقى data أعلى للsoft.
أخيرًا في حالات صعبة جدًا بتبقى obese إن أنا أعمل لها سونار، البروب أو الموجات بتاعة الجهاز السونار ما بتبقاش قادرة توصل لها، هتقول لي طب ما كمان مش هتدخل في جهاز الرنين، هنقول برضه بس في يمكن استثناءات في بعض أجهزة الرنين إن هي برضه الدايرة بتاعتها أو القطر بتاعها بيبقى أوسع شوية، فممكن في الحالة دي بنعمل للعيانة اللي هي الobese خالص دي بنعمل لها رنين مغناطيسي. طيب إزاي باعمل رنين على الجنين رغم الحركة اللي ممكن تأثّر أو تخلّي الصورة hazy وتخلّي الصورة هيزي ومش واضحة معايا كويس. أولًا بنستخدم التريجر، بنحط التريجر على بطن العيّان علشان أول ما الحركة بتاعة الجنين أو بتاعة بطن العيّانة دي تهدى بياخد الجهاز signal، في حركة بالجهاز وفي حركة والجنين بيتحرك الجهاز بيوقّف التقاط الsignal، فلازم التريجر بنستخدمه قبل ما نبدأ الفحص ده. ثانيًا الapplicator طبعًا بيبقى مضبّط الفحص ده وبيبقى مضبّط السيكونسات بتاعتها إن بتبقى fast spin echo. بعضها بيكون MRI في بيكون مضبّط بيخلّيها fast spin echo إن بتبقى سريعة شوية، لإن الجنين المريضة أحيانًا ما بتبقاش مستحملة الكويل اللي على بطنها ده، أو إنها تقعد وقت طويل جوّه العيان، وأحيانًا طبعًا زي ما قُلنا المريضة ما بتبقاش مستحملة إنه الكويل يبقى ضاغط على بطنها شوية، أو إنها تقعد وقت طويل جوّه جهاز الرنين المغناطيسي. طيب إزاي بنحضّر المريض للفحص ده؟ أولًا المريضة بتغيّر هدومها بالشكل ده، وبتلبس مريالة على اللبس الداخلي وتكون هدوم قطنية. بنستخدم الأبدومين كويل وبنحط سندات على بطن العيانة لو الكويل ده مضايقها مثلًا وضاغط على بطنها شوية. بنستخدم زي ما قُلنا أهم حاجة الtrigger، العيانة بتدخل برجليها أو ممكن تدخل بدماغها زي ما تحب. بنأكد على العيانة إنها تهدّي نفسها خالص ونتأكد إن الtrigger ده قاري على الجهاز. باطلع الكنترول برّه باسجل بيانات الحالة قبل ما أبدأ الفحص وبنختار البروتوكول. باطلع برّه وباختار باسجل بيانات الحالة وباختار البروتوكول بتاع الفحص. زي ما قُلنا لو العيان ده مثلًا الفحص اللي جاي ده خاص بالMRI بلاسينتا أو مشاكل عند العيانة دي بالمشيمة، بناخد زي ما قُلنا coronal sagittal 1 وsagittal 2 بslice thickness قليل وcoronal 1 و2 وsteer بslice thickness قليل وaxial 1 و2 بslice thickness قليل، لكن يهمنا في الموضوع ده اللي هو الsagittal 1 و2 بslice thickness قليل، ويُفضّل كمان لو يبقى 3D ويُفضّل كمان لو اتعملوا على جهاز 3 تسلا. طيب لو مشكلة العيانة دي جاية علشان بس إن الجنين ده عملت سونار وعملت 4D زي ما قُلنا، وعنده العيان ده عنده hydrocephalus أو مشاكل بالمخ، زي ما قُلنا بنعمل على مخ الجنين باعيد الscout أكتر من مرّة لحد ما أوصل لصورة كويسة لراس العيان أعرف أخطّط عليها. وبناخد زي ما قُلنا السيكونسات اللي هي العادية خالص بتاعة البرين. طيب الحاجات الفحوصات اللي هي الadvanced اللي إحنا قُلنا عليها الspectroscopy أو الرنين الطيفي على المُخ للجنين أو الCS flowmetry للجنين أو الرئتين الجنين أو الجهاز الهضمي للجنين، دي بنتعامل عادي ودي يمكن ما شُفناهاش في الclinical practice بنتعامل عادي جدًا مع الفحص، بس شرط يكون الapplicator مضبّط السيكونسات دي، ما ينفعش آخُد أي سيكونسات عادية وأقول لأ ما خلاص هتنفع للجنين. خلص الفحص، دمتم بخير.